حضرتك والاشتراك لحضرتك. طبعا ده كان اعلان النهارده. طبعا لو كان الفيديو عجبك ما تنساش تعمل لنا شير ولايك وسبسكرايب. طبعا وارجو من الله ان تكون هذه الفيديوهات دعوه لله عز وجل، وان افيدكم في الحياه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركته. نلقاكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركته. يلا سلام.